هنا عندي لاطه مقيله صغيرة تنديرها وعاد ترمي في هذه اللي كيكون دهنها ضروري بالزبده. كدهني المقيله الصغيرة بالزبده. هذه اخر مخنفره. هنا شنو نديرو؟ ها هما المخنفرات ديالي. بالنسبة للمقادير غنحتاجو جوج فينو، جوج كيسان فينو عنبة. كنحتاجو كاس ديال الفوق، كنحتاجو معلقه كبيرة ديال السنيده، معلقه ما عامراش كبيرة ديال الخميره المكسكسه. غنحتاجو معلقه صغيرة ديال الملحة وبيضه. كنحتاجو 3 الكيسان وربع ديال الماء. كنخلطوا هادشي كامل. خلطتهم في هاد ال bol هذا في الاول، عاد درت ليهم درتهم في Moulinex. ها هي المخنفره ديالي.